بخصهم بخصهم بخصهم. تسليمي مني ما يهم للجاهمة، كبارنا ذي مثل نور البدر في الليل الظلام. أهل الجمايل والوفا وأهل العلوم الغانمة، ذي صيتهم بالطيب يلمع في السماء بين النجوم. ذي لنعاد عنقه جون الوفا متزاحمة، قوم الدهوة ذي عن الهزلة عادتها تشوم. التم شور القوم واصطف قتل متلاحمة، والنفس طابت من توحد صفكم يا خير قوم. والفضل لله ثم يرجع للرجال الحازمة، ذي رايهم صايب يجي حسب العوايد والسنة. أهل الجمايل والوفا وأهل العلوم الغانمة، ذي صيتهم بالطيب يلمع في السماء بين النجوم. الشيخ ابو شاجع كبير القوم راس القايمة، ذي تعتزي به قومنا لا تجاوبت زين الرقوم. والشيخ ابو صالح مواقفه مواقف دايمه، يجعل عمر الكفو بالعافية والصحة يدوم. قال الفتى البداعي يكفي الهواجس غايمه، نبغى قصيدة تشرح الخاطر وذي تجلي الهمه. ونحط طلبني علم عن موضوعها بعالمه، موضوعها بفخر في اصحابي قويين العزوم. اهل الجمايل والوفا واهل العلوم الغانمه، ذي صيتهم بالطيب يلمع في السماء بين النجوم. ذي لنعاد عنقه جون الوفا متزاحمه، قوم الدهوة ذي عن الهزلة عادتها تشوم. التم شور القوم واصطف قتل متلاحمه، والنفس طابت من توحد صفكم يا خير قوم. والفضل لله ثم يرجع للرجال الحازمة، ذي رايهم صايب يجي حسب العوايد والسلوك. بخصهم بخصهم بخصهم. تسليمي مني ما يهم للجاهمة، كبارنا ذي مثل نور البدر في الليل الظلام. الشيخ ابو شاجع كبير القوم راس القايمة، ذي تعتزي به قومنا لا تجاوبت زين الرقوم. نور القبيلة ذي ينورها والاجواء قاتمة، عصابة اصحاب اسنان القوم في نحر الخصوم. والشيخ ابو صالح مواقفه مواقف دايمه، يجعل عمر الكفو بالعافية والصحة يدوم. والشيخ ابو صالح مواقفه مواقف دايمه، يجعل عمر الكفو بالعافية والصحة يدوم. كم لا مواقف تنذكر وقت الامور الحاسمة، لا وجه يعرق حي وجه الجيد كساب العدو. في المرجله والمعرفة افعال لك متراكمه، يا بنت هيس الجيد نفخر بك على طيب العلوم. لاجل المخوه ترتكي في السابقة والقادمه، يا المحزم المليان دايم في البداية والختوم. والجيد ينشد عن اموره له ويوفي لازمه، ما الفسل ما له في الجماله شي ولا يقضي لزوم. والعز يبقى دام عاد اصحابنا متراحمه، ما توجد البغضاء ولا تسمع ضعيفين الحكم. وعم بالتسليم قومي كلها تتقاسمه، منهاج سي وتقاسمه اقسام يا نسل القروب. واختامها صلوا على سيد البشر بو فاطمة، ما كبر المسلم وما صلى وشهر الله يصوم. قال الفتى البداعي يكفي الهواجس غايمه، نبغى قصيدة تشرح الخاطر وذي تجلي الهمه. ونحط طلبني علم عن موضوعها بعالمه، موضوعها بفخر في اصحابي قويين العزوم. اهل الجمايل والوفا واهل العلوم الغانمه، ذي صيتهم بالطيب يلمع في السماء بين النجوم. ذي لنعاد عنقه جون الوفا متزاحمه، قوم الدهوة ذي عن الهزلة عادتها تشوم. التم شور القوم واصطف قتل متلاحمه، والنفس طابت من توحد صفكم يا خير قوم. والفضل لله ثم يرجع للرجال الحازمة، ذي رايهم صايب يجي حسب العوايد والسلوك. بخصهم بخصهم بخصهم. تسليم مني ما يهم للجاهمة، كبارنا ذي مثل نور البدر في الليل الظلام. الشيخ ابو شاجع كبير القوم راس القايمة، ذي تعتزي به قومنا لا تجاوبت زين الرقوم. نور القبيلة ذي ينورها والاجواء قاتمة، عصابة اصحاب اسنان القوم في نحر الخصوم. والشيخ ابو صالح مواقفه مواقف دايمه، يجعل عمر الكفو بالعافية والصحة يدوم. والشيخ ابو صالح مواقفه. المواقف تنذكر وقت الامور الحاسمة، لا وجه يعرق حي وجه الجيد كساب العدو. في المرجله والمعرفة افعال لك متراكمه، يا بن دهيس الجيد نفخر بك على طيب العلوم. لاجل المخوه ترتكي في السابقة والقادمه، يا المحزم المليان دايم في البداية والختوم. والجيد ينشد عن اموره له ويوفي لازمه، ما الفسل ما له في الجماله شي ولا يقضي لزوم. والعز يبقى دام عاد اصحابنا متراحمه، ما توجد البغضاء ولا تسمع ضعيفين الحكم. وعم بالتسليم قومي كلها تتقاسمه، منهاج وتقاسمه اقسام يا نسل القروب. واختامها صلوا على سيد البشر ابو فاطمة، ما كبر المسلم وما صلى وشهر الله يصوم.